السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انه انتم كلكم بخير على خير. اليوم اخواتي لقيتوني دابا تنوجد الفطور ديالنا، او قبل ولي هذا الفيديو كنحاول زعما نحط لكم فيديو اليوم ايه يعني نهار لا النهار ايه. المهم هادو ملوي لي كنسخنوها في البانيني، هادو باقي لي البارح، هذاك صالي درت البورماز، هذا الملوي ديال البورماز. صافي طلعت في الفريغو سخنته ودغيا دغيا وجدته. وهنايا وجدت هنايا اتاي، ومازال هادو ملوي موارقين، هذا كيجي مع الفتات البورماج، فهمتوا؟ صافي هذاك الساعة اخواتي حطيت هذاك الشي سخنته مزيانه، وغادي نحط دابا باش نفطروا. والحمد لله الخير موجود، كاينه المسكوته وكاينه الملوي والحمد لله كاينه اتاي. ودابا اخواتي هذاك الساعة بلاتي نشارك معاكم ان شاء الله في العشية، غادي نشارك معاكم بسبوسه لي واعرة واعرة. من بعد هنايا لقيت هذا فوقاس كانت هذا وقت هذا اليوم، هذا فيديو اليوم الاحد، ومبارد الحال، وقلت راسي غادي نوجد الغداء ودرت البسارة. صافي هنايا محمد تتوجد هنايا العصير هو ويوسف. يوسف دائما فين ما كان فين نحنا حتى هو لاصق فين بلاصة اللي يكون غادي يمشيونا حتى هو بغى يخدم معنا. صافي هنا اخواتي محمد درت هنايا شو اسمه l'avocat. صراحة اخواتي هذاك صار صوبنا l'avocat، خليت قرحت l'avocat بصراحة. هذا l'avocat جا مر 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 بزاف، ما عرف علاش وما شربتوش، فهمتوا؟ وهذا هو قلت لكم اخواتي غادي نشارك معكم كيف صوبت هذا بسبوسه كيجي واعرة، كي يعني كي يقدروا ديروا ديال حفلة وديال سيسبوه، واعرة واعرة بصراحة. المهم غادي نشارك معكم كيفاش صوبتو. اول شي غادي نوجد اخواتي، اول شي غادي نوجد هنايا عسل، ماشي عسل ما عرفت شو كيقولوها. درت هنايا شو اسمه سكر وحامض وخليته يتعسل تما. ومن بعد غادي نوجد هنايا ثلاثة البيض. المهم ثلاثة البيض، وهاني مع هذاك ساعة ما عنديش السكر vanille. شفتوا اخواتي ما عندي سكر vanille، قلت راسي ما عندي زهر، معلش معلش. المهم درت هذاك شي بلا vanille وماشي مشكلة، غير درت حامض ملاقة، عصرت ملاقة الحامض، ودرت هنايا ربع كاس من السنيدة، ربع كاس من السنيدة وربع كاس من الزيت. صافي هذا ساعة كنبقى نحرك مزيانة، هطيدو بهذا مكونات. وغادي نضيف هنايا كاس ولا ربع كاس من شو اسمه الحليب. من بعد غادي نحتاج هنايا السميدة ديال الحرشة، سميدة ديال الحرشة. وعلى حسب قوام اخواتي، كاينه السميدة كيشرب بزاف، ما عرف انا ما غادي نعطيكم عبر هنايا، على حسب قوام. كاينه السميدة كيشرب بزاف وكاينه ما كيشرب. المهم انتم تحكموا، انا راه كنتحكم. صافي هنا درت هنايا ربع كاس من الكوك، كوك هذاك الساعة كنبقى نخلط مكونات على بعض. وطبعا ضروري خميرة ديال الحلويات في الآخر، ضروري درت جوج خميرة ديال الحلويات، خميرة ديال الحلويات وصافي. هذاك الساعة هذا هو القوام ديالو اخواتي، هانتوما بحال هذا شقل. صافي غادي نحط هنايا moule، وضروري كنفزقو هذا moule مع زبدة بس ما يلاصق فينا. وغادي نحاول اخواتي هنايا نقده، غادي ندير غير النص، وفران خاص يكون فران شعلته، لانه غادي نفرق هذاك الشيء في النص. صافي من بعد غادي نحاول نقدو مزيانه، وهذاك ساعة غادي نحطو دابا يطيب على فران، نخليو غير يشد راسو، نخليو غير يشد راسو، غادي نطلعوهم، فهمتوا؟ ومن بعد غادي نوجد هنايا كريمة ديالو. المهم غادي نحتاج هنايا حليب على حساب. المهم ما عقلت بصراحة شحال درت حليب هنايا. المهم واحد، جوج، ثلاثة، يمكن أربعة. المهم ما عقلت أخواتي، لأنه أنا اللي كنتحكم، فهمتوا؟ يعني أنا يعني كنشوف قوام كي داير. درت هنايا 2 كاس، 2 الملاعق من السكر و2.5 من ال شو النشا، نشا ولا مايزينا. صافي، هذاك الساعة حركته مزيان، حطيت بعد داكشي وغادي نديرو في البوطة حتى يمسك راسو. وغادي نضيف هنايا شوية زبدة ولا مارغرين على حساب، فهمتو؟ يعني ممكن تضيفوا اي مكونات. لو كان عندي جبن ولا جبن يعني La Vache qui rit ولا هكا كيكون احسن، مذاق ديالو فنة فنة. اذا كان فيها كريمة وفيها جبن يعني كتخلط مع هذا مكونات وكيجي احسن مذاق، كيجي بنينة اكتر. صافي، طلعتو هذاك الشي في الفران اخواتي، خليته غير يمسك راسو وما خليته يطيب لانه مازال غادي نعاودو. وهذاك الساعة غادي نضيفو هذا كريم اللي صوبته قبيلة، وغادي نحاول نقدو مزيانة بحال هذا الشكل. وصافي، هذا الساعة قديته مزيان اخواتي. وبصراحة هذا بسبوسة، هذا كيقولوا بسبوسة زوينة بزاف بزاف. شحال ما درتو بصراحة، شحال ما درتو، توحشتو. صافي، هذاك الساعة هادولي باقي غادي نضيفو تما اللي فرقنا قبيلة، ولكن زدت شوية حليب لأنه شربات خواتي، ضروري نزيدو لأنه شربات. صافي، هذاك الساعة غادي نحاول نقدو مزيانة وغادي نحطو في الفران، نخليه يطيب على خاطرها شي 30 دقائق. دائما تندير في الفران ديال 30 دقائق ولا 25 دقائق. ومن بعد اخواتي، بعد ما طاب، هذا هو عسل اللي درتو قبيلة، خليته يطيب، زعما خليته يكون معسلة، ومباشرة مباشرة كنقبي تما في البسبوسة ديالي، فهمتوا؟ مازال سخونة، وكان كنرميو هادو عسل اللي صوبت قبيلة. وماشي مشكلة واخا تكترو، ماشي مشكلة، لانه كتشرب هذاك الشيء كتشرب، وقد ما تتشرب قد ما كيجي معسل وبنة بنة. هنا محمد تسوي هنايا، بصراحة تتسوي كيحمق الذرة، ذرة تتسوي هنا الذرة. صافي، هذا هو الذرة ديالو، بصراحة واعر. صافي، من بعد اخواتي بردات، قطعت هنايا طريفة على حسب تقطع كيفاش كيجي، ولكن غادي نقطع بحال هذا الشكل. وغادي نطحن هنايا اخواتي، شو كيقولوا؟ فستو، لا ماشي فستو، شفاتش، لا. المهم هذا هو، تتشوفوه بعينكم، ما عرف شنو سميتو. وغادي نزوقو فيها ان شاء الله. من بعد ما طحنتو اخوتي، غادي ندير هنايا كلينيكس على فوق مسكوتة وفوق بسبوسة، وغادي نزوقو بحال هذا الشكل. وغادي نحاول انه ما يدخل على جنب بحال هكا. من بعد عاود غادي نغطيو وغادي نزوق هنايا كوك، وكيجي منظر ديال زوق ديالو ولا منظر ديالو واعره. صافي، هذاك ساعة اخواتي هذا هو النتيجة ولا منظر ديالو، وبصراحة واعرة واعرة، تيجي ماذق زوينة بزاف، خصوصا هذا كريم اللي صوبته. لو كان غادي تزيد فيه شي مكونات اكثر غادي يولي بنينة بزاف، فهمتو؟ ومحمد حمقات أكلا ودراري وكليت وما خلينا ما والو، بصراحة الحمد لله. والمهم اخواتي، اتمنى ان عجبتكم هذا الفيديو قبل ولا هذاك الشيء، وشكرا شكرا بزاف على التعليق ديالكم زوينين، ونشوفكم في الفيديو اخر. تعالوا فراسكم اخواتي. وهذاك الشيء اللي بغا نقولكم. المهم اخواتي، بلا ما نطول عليكم، شكرا بزاف، ويلا اخواتي، مع السلامة، bye bye.